الأكل التايلندي معروف بتنوع وصفاته واستخدام الكثير من البهارات الفريدة فيها، مثل ما قالنا الشيف، لكن أكيد الطعم هو اللي راح يحكم. ونقول بسم الله. تجربة مميزة في مطعم بنجارونج، راح أسمع رأيكم قريب بعد ما تزورونه بنفسكم.